اسمع اسمع شنو دار ناصر الخليفي، شعلها ديال بصح وما بقى ما يتخبى. الخليفي مولا الشكارة ديال باريس سان جيرمان واخد الماتش مع ريال مدريد قضية شخصية. قبل المواجهة ديال نصف finale كاس العالم للأندية، عيط على الجمهور الباريزي اللي فرنسا وقال لهم: اجيو عندي، انا نعاونكم، راني موجد لكم واحد العرض تاريخي باش تكونوا حاضرين معايا نهار الاربعاء. وشنو فيه هذا العرض؟ اسمع مزيان: البيات ديال الطياره، التذاكر ديال الماتش، النعاس في اللوطيل، وحتى ال transport لل terrain، كلشي خالص من جيبو. ولكن علاش هادشي كامل؟ حيت بالنسبة للخليفي هاد الماتش هو اهم ماتش في تاريخ النادي، هو الماتش ديال النية والرجله. باغي يربح ريال مدريد باي ثمن، وباغي يشوف المدرجات كلها عامرة بالجمهور الباريزي. داكشي علاش كيطلب منهم وكيعاود: اجيو اجيو، انا متهلا فيكم، المهم هو توقفوا مع الفرقة في ضد الريال. بصراحه، كون كنتو من جمهور باريس وجاكم عرض بحال هذا، واش كنتو تمشيو؟